السلام عليكم شبيبة اللي دبرو climatisation، في معلومة للفائدة العامه. الفيديو هذا درناه من قبل، ونظرا للطلب الكبير راح نعاودوه للفائده. هاد l'application اسمها Smart Home، اللي هي تعطيك تحكم عن بعد في المكيف الميديا، ميديا كينغ تروبيكال. l'application تاعو هذيك، l'interface تاعها كيفاش تجي. اول حاجة واش دير؟ عبز على الخضرة هذه، commencer dès maintenant. في اول استعمال روح créer ال compte تاعك، هاي اللي هنا مكتوبة créer un compte، عبز عليها. ومن بعد روح خير البلد تاعنا الجزائر. ومن بعد هنايا راح تعطيك deux choix باش t'inscris، soit t'inscris بالايميل ولا بالتليفون، كيما تحب نتايا. انا نحب n'inscris بالتليفون. دخل رقم الهاتف تاعك بدون صفر ودير poursuivre. كي تخير رقم الهاتف تاعك راح يجيك SMS يجي فيه code de confirmation، ومن بعد créer un mot de passe. لهنايا ال mot de passe تاعك لازم يكون بين 28 حرف، ولازم يكون فيه رقم، ولازم يكون فيه حرف على الاقل majuscule. ومن بعد غير تcréer ال mot de passe تاعك، هكذا راك créيت le compte تاعك وتخرج الواجهة هذه. واش دير؟ عبز ajouter un appareil. راح demander لك l'autorisation تاع البلوتوث، تاع localisation، دير لهم كامل autoriser، activer ولا ouvrir. L'essentiel الخضوره هادوما كامل عبز عليهم autoriser. Normalement ما كاش شرح اسهل من هذا. غير تكمل t'autoriser راح يخرج لك المكيف تاعك هنا، هاوليك تعبز عليه ajouter. راح يdemander لك هذا الويفي تاع الدار، غير تعبز هنايا يخرج لك الاسم الويفي تاع الدار مع ال mot de passe تاع المودام، ماشي ال mot de passe اللي créيتو الاول. هنايا كي لحقوا المرحلة هذه، هنا رانا في ال point d'accès تاع الدار. Une fois تدخل ال mot de passe تاع الواي فاي راح يبدا يconnecter مع المكيف، يبدا يconnecter مع الهاتف. Voilà، هكذا راهو connecté. Enregistrer، cocher لهنايا ودير OK. هنا تقدر تسمي la pièce ديالك، تسميها صالون ولا تسميها cuisine ولا تسميها واش حبيت. Terminer. وهاوليك الواجهة كيفاش تخرج. هكذا تكون وين تكون، ما تكون خارج المنزل او عندك التحكم. اسمع ال bip. L'application هذه الفايدة تاعها انك تتحكم فيه من خارج المنزل. كاين ناس ماهيش فاهمه، واحد يقول لك هاي كاينه في الردمي، واحدة كاينه في application في بلاي ستور. هذا تكون خارج المنزل، تكون في تمنراست تشعلو في Alger. ان شاء الله كونوا استفدنا. السلام عليكم.